بص يا عم انا بوخت ده الجنوب ده لما تقول او ما شاء الله على زويد ما شاء الله كل طلاله دي تمام ما ده خا ما ده او بلا خبر ده شيء زمان خمر غير ده خياسه بيحط لي شغل وصل لي اخو قوم تصبر ان شاء الله هو بمشي على ما شنل اللي نقول له بقى سبسكرايب كده لايك كده ده ما انا والسلام جيدا لاغور ستاس جيدا بيرتو ده انا غلاش مو مو